Bon، السلام عليكم، جمعه مباركة خالتي خياتي، مرحبا وسهلا بكم. المحل تاعنا وين جاي؟ جاي في بلديه شبلي مقابل مدرسه بورزاق البشير. numéro téléphone تاعنا 07 78 50 66 0. اليوم الهبال الهبال الهبال. اختي العزيزة ما تراطيش الفيديو هذا، bien sûr دوكا عندنا سلعه تاع نسام بريزونطوها وحشية بربي ان شاء الله نطلعوا لكم فيديو حوايج تاع دراري كيف كيف. عندنا هذا باري، احكمها لي مليح محمد، راك حكمها مليحة، محكومة مليح. باري السومه تاعها 140 الف. les couleurs جات فيها بال rose، جات فيها بال bleu vert، جات فيها rose fuchsia، فيها بال jaune، وفيها ال bleu roi تاعها. السومه تاعها دارت 140 الف. ليك اللوز هذه شحال شابه محمد، اناقة هذه صح واعرة. ليك اللي هنايا كيف مفتوحة، قبضها مليح صاحبي. هذه السومه تاعها دارت 250، 250. les couleurs تاعها فيها ال vert هذه، ال rose، bleu nuit، bleu vert وال gris تاعها. شنو هذا محمد؟ ديقة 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 ديقة. اختي انا دايرين فيديو باش ما نحكموكش برك. هذا السومه تاعو دار 190 الف. les couleurs تاعو فيه deux couleurs، فيه ال rose وفيه ال bleu تاعو. عندنا هذا جبادور واعر واعر واعر. هذا السومه تاعو normalement وحشية ان شاء الله. يا اختي العزيزة انا دايرين فيديو en direct. كاين les couleurs تاعو فيه هذا، فيه ال bleu roi، فيه ال vert، فيه ال grenat، فيه الروج، فيه ال vert تاعو. هكذا هذا السومه تاعو من بعد نديروه. نروح شوف لي هذه صاحبي، هذه واعرة كاع كاع واش كاين. هذه السومه تاعها كيف كيف العشوه بربي ان شاء الله. ولا غير les prix ما تبطلش اليوم. فيها ال bleu roi محمد، البوردو تاعها هذه هي ال noir، فيها bleu nuit وال aubergine تاعها. محمد روح لي تشوف داخل الرفه، هذه راهي كاينه منها دخلت اليوم ما شاء الله، هاي كاينه منها كيف كيف. روح شوف صاحبي، روح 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 روح. عندنا الموديل هذا قفطان جديد وجديد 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 وجديد. هبلتوني على القفطان مصطفى، قفطان جديد من قفطان جديد. اليوم جبت لكم trois modèles بين ثلاثة شابين، les prix تاعهم كل موديل و prix تاعو. عندنا هذايا نحي تشوف من هنايا خدمة qualité قذيفه كاع واش كاين اختي العزيزة. شوف خدمة مخدوم في اليدين، les couleurs تاعو واش دخل فيه هذايا. السومه تاعو 640 الف. les couleurs تاعو دخل فيه هذايا ال bleu roi، دخل فيه هذا في ال gris، فيه ال noir، فيه هذايا رايح في البوردو، هذا رايح في ال rose وال bleu nuit وال bleu vert تاعو. هاو ال bleu vert تاعو. السومه تاعو شحال محمد؟ 640 الف. عندنا موديل واحد اخر، طلع لي طلع موديل واحد اخر في الواعر في البنين في القاصح في كاع واش حبيتي اختي العزيزة. السوق هذا ما جيتش راح نجيبو، ما نكذبش عليكم، رفدتو بان لي غالي ما على باليش، mais تفكرت بعض les clients قال لك يا ودي معليش جيب لنا حاجة بالطبع ما تهمش. هذا السومه تاعو مازال كيف كيف، مازال ما درنالوش prix، mais غالي. هذا يفوت 700، يفوت 700 الف. تحفة كاع واش كاين. ليك ليك الخدمة، ليك حكموا مليح، قبضوا مليح، طلع مخدوم خدمة كاع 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 شي كاين. les couleurs تاعو فيه غير اللون، فيه ال bois de rose، فيه ال bleu vert، فيه ال aubergine تاعو grenat وال bleu nuit تاعو. غير اللوز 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 اللوز. اروح شوف صاحبي. عندنا هذه اختي العزيزة مازال ما درتيش ال j'aime تاعك، ديري ال j'aime تاعك. مازال ما بارطاجيتيش الفيديو، بارطاجي يا اختي العزيزة. اليوم الجمعة روحي راكي رابحه دنيا واخره. عندنا هذه الجبيبه ثانيك شابه ما شاء الله، les couleurs تاعها، les prix يا خاوتي خياتي، les prix مباركات. نعاودو لكم les prix كاع في ال live تاع غدوه بربي ان شاء الله، نهضروا لكم كامل على les prix تاعهم، les couleurs تاعهم هكذا. عندنا هذه واعرة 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 110 110,000. شوف جاية فيها في القصيرة حاجة تحفة كامل واش كاين. les couleurs فيها دنيا مدنيا، les couleurs فيها بزاف الالوان، هذه فيها الالوان وفيها les motifs اللي هنا يتبدلوا في les motifs تاعها. عندنا هذا القفطان، هذا موديل، هذا l'affaire يعيطولو محمد قبضو زعما هكذاك هو يبان. شوف مخدوم تحته بالورده تحته. كيف كيف كامل واش كاين. هذا يعيطوا له l'affaire اختي العزيزه، هذا 490 الف. ديري l'affaire من الاخر. الملايه هذه كيف كيف عاودت دخلت. انا حاجة كي تعجبني خلاص تعجبني حاجة نقلع فيها، ما نغزرش مورايا، في القضيفه في ال top كامل واش كاين. عندنا هذا، روحي لهنا بنتي، عندنا هذا الموديل 190 الف. شحال سمتو صاحبي؟ 190. 190 الف. les couleurs تاوعو كامل كاين. عندنا الموديل هذايا تجيب بال col لهنايا ثاني شابه شابه، les couleurs تاعها كيف كيف كامل كاين. على les prix خالتي خياتي، بربي ان شاء الله غدوه نديرو لكم live على الزوج، نهضروا لكم كامل على les prix. عندنا les vidéos تاع دراري صغار، بربي ان شاء الله حشيه نطلعوه. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم وشكرا.